Hallo liebe Leute, willkommen zu meinem YouTube-Kanal. كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. أهلا وسهلا فيكم بالدرس التاسع من كورس المحادثة باللغة الألمانية. بهذا الكورس رح نركز على مهارة تركيب الجمل من الأسهل للأصعب، وأكيد من غير ما نغوص بالقواعد وكل هيدي الأمور. وهلأ ما رح طول عليكم أكتر، also wir fangen sofort an. أول شي بالفقرة الأولى رح نعمل اختبار. رح يكون عنا 6 جمل من أهم الجمل يلي أخدناها من الدرس الأول للدرس الثامن، وأكيد إذا حسيتوا إنكم نسيتوا بعض الكلمات فما تترددوا إنكم ترجعوا تشوفوا الدروس السابقة. وهلأ رح نبدأ. وأول جملة رح تكون معنا كيف منقول المعذرة لكن هذا ليس سهل. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Entschuldigung, aber das ist nicht einfach. حاولوا رددوا معي. Entschuldigung, aber das ist nicht einfach. رح نقولها بشكل أسرع. Entschuldigung, aber das ist nicht einfach. ممتاز. والجملة الثانية كيف منقول الطقس سيء جدا، أنا بردان. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Das Wetter ist sehr schlecht, mir ist kalt. رددوا معي. Das Wetter ist sehr schlecht, mir ist kalt. Das Wetter ist sehr schlecht, mir ist kalt. ممتاز. والجملة الثالثة كيف منقول أنا لا أستطيع أن أكل هذا كل يوم. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Ich kann das nicht jeden Tag essen. حاولوا رددوا معي. Ich kann das nicht jeden Tag essen. Ich kann das nicht jeden Tag essen. ممتاز. والجملة الرابعة كيف منقول الطعام مذاقه لذيذ جدا. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Das Essen schmeckt sehr lecker. رددوا معي بصوت أعلى. Das Essen schmeckt sehr lecker. Das Essen schmeckt sehr lecker. ممتاز. والجملة الخامسة كيف منقول أطفئ الضوء لكي أتمكن من النوم. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Mach das Licht aus, damit ich schlafen kann. رددوا معي بصوت أعلى. Mach das Licht aus, damit ich schlafen kann. بشكل أسرع. Mach das Licht aus, damit ich schlafen kann. ممتاز. وآخر جملة من الاختبار رح تكون معنا كيف منقول أشعل الضوء لكي أتمكن من الرؤية. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Mach das Licht an, damit ich sehen kann. رددوا معي. Mach das Licht an, damit ich sehen kann. بشكل أسرع. Mach das Licht an, damit ich sehen kann. ممتاز. بس قبل ما نبدأ بدرسنا لليوم حابة أوضح بين شغلتين انتو سألتوني عليهم بالتعليقات. شو الفرق بين Ich kann jeden Tag essen وبين Ich kann essen jeden Tag؟ شو الفرق بيناتهم؟ الفرق عنا إنه الجملة الأولى هي الصح، أما الجملة الثانية فهي غلط. طبعا الجملة الثانية إذا حكيتها قدام حدا أكيد رح يفهموا شو عم تحكي، بس كقواعد بتكون عم تحكي غلط. فلازم نقول Ich kann jeden Tag essen. طبعا ليه لازم نقول هيك؟ بس يكون عنا الفعل kann هو فعل مساعد، بس يكون عنا بالجملة بنحطه بالمرتبة الثانية وفورا بياخد الفعل الأساسي لآخر الجملة. مثل ما شايفين هون عنا الفعل الأساسي هو essen، لأن عنا هون kann حطه فورا بالمرتبة الأخيرة. طبعا أنا عملت درس وشرحت هيدا الدرس بشكل كامل بهيدا الفيديو، رح احط الرابط بتعليقات هيدا الدرس، روحوا شوفوه وأكيد رح تفهموه بشكل ممتاز. وهلأ صار لازم نبدأ بدرسنا. أكيد رح نتعلم كلمات وعبارات جديدة. أول شي عنا فعل يأتي باللغة الألمانية هو kommen. Kommen. رددوا معي بصوت أعلى. Kommen. Kommen. عبارة ليس أو لن بصيغة النفي باللغة الألمانية هي nicht. Nicht. رددوا معي بصوت أعلى. Nicht. Nicht. كيف منقول أنا لن أأتي؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Ich komme nicht. رددوا معي بصوت أعلى. Ich يعني أنا، komme يعني أأتي، nicht يعني لن. Ich komme nicht. بعد مرة بصوت أعلى. Ich komme nicht. ممتاز. تذكروا كيف منقول الطقس سيء جدا؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Das Wetter ist sehr schlecht. رددوا معي. Das Wetter ist sehr schlecht. Das Wetter ist sehr schlecht. ممتاز. كلمة لأن باللغة الألمانية هي weil. Weil. حاولوا رددوا معي بصوت أعلى. Weil. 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 كيف منقول لأن باللغة الألمانية؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. Weil. Weil. بصوت أعلى. Weil. Weil. عبارة لأن الطقس سيء جدا باللغة الألمانية بنقول weil das Wetter sehr schlecht ist. عندنا هون weil يعني لأن، das Wetter الطقس، sehr كثيرا، schlecht سيء، و ist يعني يكون. طيب هون شو صار عنا بالجملة؟ weil أخذت الفعل لآخر الجملة. مثل ما لاحظنا weil منحط حدا كل الجملة، بس الفعل منحطه بآخر الجملة. يعني منقول weil das Wetter sehr schlecht ist. بس شو عملنا؟ حطينا الفعل بآخر الجملة. رددوا معي: weil das Wetter sehr schlecht ist. بصوت أعلى: weil das Wetter sehr schlecht ist. يلي لازم نتعلمه إنه دائما بس نشوف weil بالجملة دائما منحط الفعل بآخر الجملة. هيدي لازم ننتبه لها بشكل يعني كتير كتير مهمة. بس نشوف weil منحط الفعل بآخر الجملة. كيف منقول لأن الطقس سيء جدا؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. Weil das Wetter sehr schlecht ist. بتمنى تكونوا حطيتوا الفعل بآخر الجملة. رددوا معي: weil das Wetter sehr schlecht ist. بصوت أعلى: weil das Wetter sehr schlecht ist. ممتاز. كيف بنقول باللغة الألمانية أنا لن أأتي؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. Ich komme nicht. رددوا معي: Ich komme nicht. Ich komme nicht. Ich komme nicht. ممتاز. وهلأ رح نحاول نركب جملة شوي صعبة مع بعض. كيف منقول أنا لن أأتي لأن الطقس سيء جدا؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Ich komme nicht, weil das Wetter sehr schlecht ist. عنا هون أول شي Ich komme nicht يعني أنا لن أأتي. حطينا Komma يعني فاصلة، والفاصلة كتير مهمة، يعني لازم بس نكتب نحط فاصلة يلي هي Komma. Weil يعني لأن، das Wetter الطقس، sehr schlecht يعني سيء جدا، و ist يعني يكون. ومثل ما لاحظنا ال weil أخذت الفعل لآخر الجملة. رددوا معي: Ich komme nicht, weil das Wetter sehr schlecht ist. بعد مرة: Ich komme nicht, weil das Wetter sehr schlecht ist. ممتاز. عبارة ليس لدي وقت باللغة الألمانية هي Ich habe keine Zeit. Ich يعني أنا، habe يعني لدي، keine يعني ليس للنفي، وZeit يعني وقت. فبصير عنا Ich habe keine Zeit. رددوا معي: Ich habe keine Zeit. بصوت أعلى: Ich habe keine Zeit. بشكل أسرع: Ich habe keine Zeit. ممتاز. كيف منقول باللغة الألمانية ليس لدي وقت؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. Ich habe keine Zeit. رددوا معي بصوت أعلى. Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. ممتاز. وهلأ رح نحاول نركب جملة شوي صعبة. كيف منقول أنا لن أأتي؟ تتذكروا كيف منقول أنا لن أأتي؟ Ich komme nicht. أنا لن أأتي لأن ليس لدي وقت. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. حاولوا رددوا معي. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. هون شو صار عنا؟ Ich komme nicht يعني أنا لن أأتي، weil لأن، شو عملت؟ أخذت الفعل لآخر الجملة يلي هو habe. إذا بتشوفوا ال weil كيف أخذت الفعل لآخر الجملة، حطينا الجملة مثل ما هي بس قمنا الفعل حطيناه بالآخر، فبصير عنا Ich komme nicht أنا لن أأتي، weil لأن، ich أنا، keine Zeit يعني ليس وقت، habe يعني عندي. فبتصير الجملة أنا لن أأتي لأن ليس لدي وقت. طبعا هيدي الجملة كتير بنستعملها. حاولوا رددوا معي. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. ما تفكروا انه القصة معقدة، بس كل اللي علينا نعمله بس يكون عنا weil ناخد الفعل لآخر الجملة، ولا أسهل من هيك. يعني ما بدنا نعقدها، بس بناخد الفعل للآخر. الجملة مثل ما هي بننزلها، بس بنقيم منها الفعل وبنحطه بالآخر مع weil. كيف منقول أنا لن أأتي لأن ليس لدي وقت؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. رددوا معي. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. بعد مرة. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. بشكل أسرع. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. ممتاز. عبارة ليس لدي مال باللغة الألمانية هي Ich habe kein Geld. Ich habe kein Geld. حاولوا رددوا معي. Ich habe kein Geld. عنا ich يعني أنا، habe يعني لدي، kein يعني ليس للنفي، وGeld يعني المصاري أو المال. رددوا معي. Ich habe kein Geld. Ich habe kein Geld. طبعا إذا حابين تعرفوا شو الفرق بين kein وبين nicht وكيف بنستعملهم، أنا عاملة فيديو كامل عن هيدا الدرس، رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف أو بالتعليقات. كيف منقول أنا ليس لدي مال؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. Ich habe kein Geld. رددوا معي بصوت أعلى. Ich habe kein Geld. ممكن نقول Ich hab kein Geld. Ich hab kein Geld. رددوا معي. Ich hab kein Geld. أنا ما عم أقول Geld، عم أقول Geld مثل ت، Geld. رددوا معي بعد مرة. Ich habe kein Geld. بشكل أسرع. Ich hab kein Geld. ممتاز. وهلأ رح نحاول نركب جملة مع بعض. بتخيل انكم هلأ قادرين تركبوا هيدي الجملة بشكل كتير سهل. كيف منقول أنا لن أأتي لأن ليس لدي مال؟ إنه أنا ما رح إجي لأنه ما عندي مصاري. حاولوا جاوبوا. ممتاز. منقول Ich komme nicht, weil ich kein Geld habe. رددوا معي. Ich komme nicht, weil ich kein Geld habe. بعد مرة بصوت أعلى. Ich komme nicht, weil ich kein Geld habe. رح نقولها بشكل أسرع. Ich komme nicht, weil ich kein Geld habe. ممتاز. تتذكروا كيف بنقول أنا لن أأتي لأن ليس لدي وقت؟ حاولوا جاوبوا. ممتاز. بنقول Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. رددوا معي بصوت أعلى. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. بعد مرة. Ich komme nicht, weil ich keine Zeit habe. ممتاز. وهلأ رح نتذكر كل الكلمات والعبارات يلي أخذناها اليوم مع بعض. أول شي عنا فعل kommen. Kommen يعني يأتي. رددوا معي. Kommen. Kommen. ممتاز. وأخذنا أنا لن أأتي. Ich komme nicht. رددوا معي. Ich komme nicht. Ich komme nicht. ممتاز. وأخذنا لأن weil. Weil. رددوا معي. Weil. Weil. ممتاز. وأخذنا أنا ليس لدي وقت. Ich habe keine Zeit. رددوا معي. Ich habe keine Zeit. بصوت أعلى. Ich habe keine Zeit. بشكل سريع. Ich habe keine Zeit. ممتاز. وأخذنا ليس لدي مال. Ich habe kein Geld. رددوا معي. Ich habe kein Geld. بعد مرة. Ich habe kein Geld. رح نقولها بشكل أسرع، Ich hab kein Geld. ممتاز. وآخر شي رح يكون عنا السؤال يلي انتو لازم تجاوبوا عليه بتعليقات هيدا الفيديو. وسؤال اليوم عنا كيف منقول أنا لن أأتي لأن ليس لدي وقت. اكتبوا لي الجواب بالتعليقات وأنا أكيد رح شوف كلكن شو عم تكتبوا. وبهيك بيكون خلص درسنا لليوم. طبعا اكتبوا لي بالتعليقات قد جبتوا بالاختبار عن 6. إذا جبتوا أقل من 5 فأنا بنصحكن إنكن ترجعوا تشوفوا الدروس السابقة، ترجعوهن وتسمعوهن وترجعوا مرة تانية تعملوا الاختبار، وأكيد رح تجيبوا العلامة الكاملة. وأكيد إذا عجبكن هيدا الدرس ما تنسوا تعملوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس لحتى يوصلكن كل جديد، وبشوفكن بالفيديو الجاي. تشاو.